هذا الحديث شرف لأهل اليمن، فهم من هبوا من البراري والقفار، وهم من ركبوا المهالك والأخطار، وهم من أنزلوا البأس بالكفار وفتحوا الأمصار، وبهم ينفس الله عن المؤمنين الكربات. أهل اليمن هم أهل الشريعة وأهل الأمانة وأهل القضاء. قال عليه الصلاة والسلام: الملك في قريش، والقضاء في الأنصار، والأذان في الحبشة، والشرعة في اليمن. أهل اليمن هم أهل النصرة وأهل الجهاد، هم أهل الفصاحة والصباحة، هم أهل السماحة والملاحة، أرق الأمة قلوبا وأقلها عيوبا، هم أهل السكينة والوقار والفقه والاعتبار. أهل اليمن هم أنصار الرسالة وقادة الجهاد والبسالة. ذكر الله تعالى اليمن وذكر مناطق اليمن، فذكر الله تعالى سبأ وذكر الأحقاف. وإذا ذكرت قصة أصحاب الأخدود وإرم ذات العماد، وقصة سبأ وبلقيس وسيل العرم والفيل